هنا شاطئ أمتر. مرحبا بكم في أمتر. هذا الفيديو الثاني عندي هنايا في هذه الصيفية هذه. الفيديو الاولاني ما كناش عمنا فيه، ولكن هذا الفيديو هذا ان شاء الله غنعوموا معكم ونوريكم شاطئ أمتر كيفاش عامل. هذا هو شاطئ أمتر الاخوان، كما كتشوفوا اجواء رائعة تبارك الله ما شاء الله. عشاق الهدوء والسكينة، شاطئ أمتر كيبقى واحد من افضل الوجهات هنايا في شواطئ شمال المغرب. قهيوة مباشرة من شاطئ أمتر. وهكذا هي الأجواء الإخوان بشاطئ أمتر، أجواء رائعة. ريس هيا هذا وجدنا. هيا الله يعطيك. تفنى بالطيخه في تشالي وتلفت علينا بعد عناء طويل جرنا. ها؟ يا ديك ملي يجي جبرنا تغدينا ماشي معنا. دابا ندخلكم تعوموا معايا الاخوان. شوفوا معايا الاجواء الداخل كيفاش كتكون. اجواء يا سلام. الجو صافي تبارك الله اليوم الاخوان هنايا في امصر. كما كتشوفوا الجو ملي كيكون صافي عيده حتى الماء د البحر كيكونوا واعرين، كيفتحوا الشهية ديال العوم. هنايا كيتسكراو حتى بيدالوس الاخوان، بيدالوس موجودين هنايا كيتسكراو بيدالوس وكيتسكراو حتى اللسن هذاك اللي عامل بحال كاياك ولكن هو كيجي صغير، حتى هما كيتسكراو هنايا، كيتسكراو بالساعة. وشاطئ امتار الاخوان ما فيهش الرمل، فيه واحد النوع ديال الرمل، فيه هذا الحجر صغير هنايا في الشاطئ ديالو، وبعض البلايص فيهم هذا الرمل هذه حتى هي اللي حارشه، يعني ماشي ديك النوع ديال الرمل اللي راطبه، يعني الرمل كما كتشوفوا سوداوية، رمل كحلة. وحنا حاليا كنتواجدوا في جهة الحجر. وهذه هنايا بلاصة ديال الحجر الاخوان. هاد البلاصة هذه صخريه 100%. هذا هو شاطئ امصر. تاع عشاق الصياده، الناس اللي كيعجبها تصاد القصبة، حتى هي هنايا البلاصة ديالها عافاك. كما كتشوفوا هاد البلاصة هادي هنايا الناس مشاحطين القصبة كيصادوا. كما قلت لكم هو شاطئ رائع صراحة، سواء بغيتي تعوم، بغيتي تستمتع، بغيتي تجي غير ترتاح مع راسك، بغيتي تجي تصاد حتى هي وجهه رائعة الصراحة، كتستحق الزيارة. منظر رائع الاخوان هنايا في هذا الجبل هذا. شوف سبحان الله، جات هنايا هاد الخاويه هذه في وسط هذا الجبل، وهنايا الجلسة رائعة هنايا. ولكن الاشكالية الوحيدة اللي كاينه هو انه الماء في العشية مرة ملي كيعمر البحر، الماء يقدر يدخل عليك. اما هي ناس صراحة بلاصة واعره، لا الانسان يجي يجلس فيها، يدوز نهار ديالو هنا يمضخ، ولكن خصك تبقى راد البال مع البحر، قبل ما يطلع خصك تخرج بحالك. نصور لكم الاجواء المسائيه هنايا الاخوان في شاطئ امتر في الساعات الاخيرة. هنايا في الشاطئ كما كتشوفوا الشاطئ خاوي. الناس اللي كتعوم كاملة خرجت حاله. هذه هي الاجواء في الساعات الاخيرة. هنا كيكونوا واحد المنظر ديال الغروب مزيون، غير اليوم طالعه شوية جدد الضبابه وصافي. الساحل كامل خاوي. الساحل كامل زوين. ما نمشي اسبانيا مثلا، ما تبقى ما فيهاش الطريقة بين جبال الجغرافيا. فيه الساحل، لا بحر. اسبانيا قدام الجبال عندها هذا الجزيرة في الساحل، الساحل كامل خاوي. الساحل كامل زوين. ما نمشي اسبانيا مثلا، ما تبقى ما فيهاش الطريقة بين جبال الجغرافيا. دابا الاخوان نعمل بكم واحد الجولة صغيرة هنايا في الكورنيش شاطئ امتر. كما كتشوفوا هذه هي الاجواء المسائيه الاخوان، كتكون لنا واحد الاجواء رائعة في المساء، خصوصا الشكل ديال الغروب. وبالنسبة لامتر الاخوان اللي عايسقسيني اي سؤال على شي حاجة تقدر تخلي لي التعليق، تقدر تدخل عندي الانستغرام كنجاوب كلشي ان شاء الله. بالنسبة نعطيكم جميع اهم المعلومات هنايا على الشاطئ. الشاطئ كاين مواصلات كيوصلوا حتى لهنا، كاين هنايا كرا، ولكن كرا هنايا على حسب اذا كريتي. كاين شي سكنات هنايا امام الشاطئ مباشرة كيطلعوا على الكورنيش كيكون الثمن ديالهم هذوك زايد، يعني هذا الامر هذا لا نقاش فيه. يعني بغيتي السكنات تكون ناقصه شوية خاصك تخرج بحالك من الشارع كبير واحد شوية، يعني كل ما خرجتي على برا كل ما كيكون الثمن ناقص وزائد. حتى الفصل اللي عاد تجي فيه، الوقت اللي عاد تجي فيه على حسب الذروة، يعني كتلعب دور عاود. يعني الاشهر اللي كتعرف ازدحام هنايا في شهر 7 وشهر 8، يعني كيكون كرا فيه طالع شوية. علاش؟ حيت كتكون الدنيا عامرة هنايا شوية تبارك الله. وبالنسبة للكورنيش ديالو، كورنيش واعر الصراحة، كورنيش كبير فيه الالعاب ديال الاطفال، وفيه كاين هنايا مقاهي، كاين مطاعم، كاين هنايا ملاعب. مهم شاطئ متكامل الصراحة، اي حاجة بغيتيها كاينه هنا. هنا يا الاخوان على هذا المنظر ديال الغروب الرائع كنكونوا سالينا الفيديو ديالنا. نتشوفوا فيديو اللي ماجي ان شاء الله في بلاصة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.